عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم صحة ولدك. اليوم غادي نطرقوا لحديث منزلي جديد. شكون فيكم اللي ما نحرقش في مرحلة من مراحل تاع الحياة تاعها ولو حرق صغير؟ كاع الناس صرات لها حدث يصرى كتير في المنزل، مهما درنا ومهما كانت لي كومبان دو بريفونسيون او حملات الوقايه، هذا المشكل يصرى. تعرفوا بلي 30% من الحالات تاع الحروق اللي نشوفوها عند الطفل تصنع عند الاطفال اللي عندهم قل من 5 سنوات. نسجلوا في الجزائر حوالي 15,000 حالة حروق عند الطفل في السنة. تعرفوا باللي ربع هذه الحالات هي حالات خطيرة واللي تحتم علينا نوسبيتاليزو لونفون بور دي سوان انتنسيف. اللي نعرفوا باللي مشكل الحروق لو بروبليم تاعو انه يشكل لنا عاهات مستديمه، بيان سور لي سيكال يكونوا افي كاع حياته، واللي تنجم يكون عندها اثر جد سلبي على نفسيه الطفل. البلايص اللي توشو اكثر في الجسم 45% هي الاطراف العلويه اللي توش اكثر، في 20% هي منطقة الرأس، وفي 20% من الحالات أو 25% من الحالات هي الأطراف السفلية et bien sûr le tronc أو منطقة الصدر. علاش الحروق نشوفوها بزاف عند الأطفال؟ لأن الطفل بسبب الفضول تاعه غير قادر باش يقيم درجة الخطورة. اللي تعرفوا بلي 7 حالات من 10 من 7 حالات حروق من 10 تصرى داخل المنزل. هذو لي سيتواسيون يصروا كتير، خطراش حالات بسيطة اللي تنجم تكلفنا غالي والحروق تكون أفي. شيء الحاجة اللي ينحرق بها الطفل أكثر هما لي ليكيد شو، قاع السوائل اللي يكونوا حامين ينجموا يولدوا لنا حالات الحروق. إذا اسكو نجموا ايفيتو هذو لي زاكسيدون؟ هل هناك وسائل للوقاية من هذه الأحداث، سورتو عند لونفون اللي ما يخافش وينجم يتوشي أي حاجة؟ كيفاش نتريتو هذو لي بريلور؟ هذا ما غادي نطرقوا عليه في هذه الحصة. قبل ما نبدأ جو بونس المهم جدا باش نهضر لكم على هذا الجلد، على هذا العضو المهم في جسم الطفل. تعرفوا باللي لا سورفاس او المساحة تاع الجلد بيان سور تاع الطفل تمثل 20% من ميزان تاع نوفوني او طفل رضيع، اي بمعنى 2 مرات اكثر من واحد ادولت بيان سور. دونك سكي ريبريزونت العضو الاكبر في جسم الانسان. عضو اجل الجلد عضو باسكو عنده وظائف كثيره. عنده الوظيفة الأولى اللي نعرفوها كاع هي وظيفة الحماية، يحمينا من الوسط الخارجي، يحمينا من الحمان، من البرد، يحمينا من لي زولترافيولي باسكو فيه مادة الميلانين، مهم جدا باسكو الجلد هو اللي يصنع لا فيتامين دي. مهم أيضا باسكو هو عضو المس، بيان سور سي لورغان دو توشي و دو لا بيرسيبسيون، اللي نعرفوا باللي عندها وظائف أخرى، يفرز العرق، وعندها رول ديشانج يتبادل مع الوسط الخارجي باش يريغلي لا تمبيراتور تاع الجسم. اللي تعرفوا ايضا ان جلد هذا الطفل الي تري فراجيل، بيان سور رهيف وتري رقيق مانس دونك بارابور ان ادولت. واللي تعرفوا باللي اذا درنا بيان سور حاجه حاميه على الجلد تاع الطفل ودرنا حاجه بنفس درجه الحراره على الجلد تاع الادولت، الجلد تاع الطفل غادي ينحرق 4 مرات اعمق و4 مرات اسرع بالنسبه لواحد كبير. دونك هذا الجلد هو عضو مهم ومهم جدا، واذا توشى هذا العضو غادي يولد لنا مشاكل كبار، سورتو كان بيان سور هذه الحروق عميقه وتري ايتوندو ديباسي 25% من لا سيرفاس تاع الجسم تاع الطفل. الان ما هي اسباب الحروق؟ السبب الاول هي الماء الحامي، لو شود، اللي يمثل الماء حامي يمثل 15% من حالات الحروق عند الطفل. الماء يكون حامي سواء في الغوبيني سواء في لابينوار، نسينا ما ريغليناش لا تمبيراتور تاع البينوار، حطينا فيها ديريكتومون البيبي، نجم يكون سبب تاع الحروق. بلا ما ننسو باسينه تاع الماء اللي حاطينها في الارض فيها الماء حامي اللي نجم يطيح فيها لونفون ديريكتومون وينحرق. تعرفوا باللي الماء حامي يسبب لنا خطراش حروق كبيره 3 دوغري اللي تكون خطيره واللي تخلي دي سيكال بيان سور كاع حياته. Bien sûr, il se fait 3 ثواني
ليكسبوزيسيون تاع الماء تاع 60 درجه مده 3 ثواني قادره باش تدير لنا هذا النوع من بيان سور من الحروق تاع 3 دوغري اكثر، باسكو الطفل ما عندهاش هذا الريفلكس اللي عندنا تاع لادولت باش يوخر يده من بيان سور الماء حامي، يدير 3 مرات اكثر وقت بالنسبه للادولت باش يفهم بيان سور ويوخر يده من لو جي بويون ومن الماء حامي. الوغ الوقايه من هذه الحوادث. الوغ الحاجه الاولى قبل ما نديروا البيبي تاعنا في لو بان تاعه دائما كونترول لا تمبيراتور تاعنا. بيان سور لي انستالاسيون اللي كان فيهم مونك كاين دروك في الكوميرس كون ابل لي ميتيجور تhermostatiques ينجموا نديرهم في الروبيني بيان سور في لا بينوار اكسيتيرا و سي اون اكسيلونت بروتيكسيون بيان سور. نجموا بيان سور افيك ان سول جيست ريغلو لا تمبيراتور اللي انا باغيينها بين 38 درجه و 45 درجه، ان سول ريغلاج بيان سور الي سوفيزون. ما ننسوش دائما بيان سور باش نفيريفو الانستالاسيون تاعنا تاع بيان سور تاع لا تيوتري تاع الماء و تاع لو شوفاج، حاجه مهمه اون فوا بار an. السبب الثاني اللي نجم يكون السبب تاع الحروق هو بيان سور لي ليكيد شو، ماشي غير الماء، كاين لي ليكيد اللي كاينين في المنزل. 70% من حالات الحروق عند لونفون اللي عنده اقل من 3 سنوات يكون هذا هو السبب تاعها. شحال من مره سيده وسيداتي راك تشرب في قهوه ولا في لاتاي تاعك ولا بيبي في يدك ويطيح الكاس عليه يحرقه. شحال من مره شفنا مام الكاس تاع القهوه ولا كان محطوط فوق لا طابل، عندك ولدك بيان سور كيما نقولوا كي الجن كيما لي كلير بيان سور نجم يطيح الكاس ويطيح بيان سور على رجله ولا على يده ويحرقه. الوغ هذه الحوادث يصروا الوغ كو رانا حذا هذا لونفون بيان سور اوني جوست ا كوتي وما نجموش بيان سور ايفيتو. شنقولوا تاني كينا على هذيك لا كاسرول سيداتي لا كي تحمي فيها الحليب ولا كي تحمي فيها لا سوب واليد تاعها راهي خارجه ويتجبدها لونفون وتطيح له ديريكتومون على الوجه تاعها. بلا ما ننسوا لا فريتوز اللي فيها الزيت يغلي واللي تنجم ثاني كي تطيح على لا تيت تاع لونفون. الخطر الجديد هو ايضا كاع الناس دروك راه عندها الميكرووند اي باش نحموا صوالح باغ اكزومبل سورتو كيما لو بيبون تاع لو بيبي ندخلوه في الميكرووند وننسوا باش نفيريفو درجه الحراره تاع الحليب ونعطوها ديريكتومون للبيبي، وهذا ينجم يولد حروق ماشي غير في الفم اللي تنجم توشي ميم لا غورج تاع لو بيبي اي لويزوفاج تاعه، وهذه حروق كبيره. اذا الوقايه من هذا الشيء كيفاش يكون؟ الحاجه الاولى كي تبغي دير بوز كافي، خويا كان اللي عندها القهوه تاعها ساكري لونفون نديرها في بلاصه وين يكون بعيد بيان سور على مكان اللي يكون فيها بيان سور القهوه ولا لاتاي حامي. بيان سور بروفيتي بلا بوز كافي تاعك سي فو فولي. حاجه مهمه ايضا هما لي كاسرول. مادام بيان سور ماشي تروح تبريباري لا صوص بيشاميل تاعك والبيبي في يدك، نو il faut pas faire ça، ينجم يكون خطر عليه. بيان سور لي ريسيبيون ولا بيان سور القدره بيان سور اللي يكون فيها يد ويكون فيها حاجه حاميه تغلي في الوقت دائما ندخلوا اليد للداخل بيان سور باش ما يكونش فاسيل على لاكسي تاع لونفون. ما ننسوش باش نفيريفو درجه الحراره تاع البيبرون مهما كان الحال الا حميناه في الميكرووند. الاحسن راه كاين ماتنو في الكوميرس كون ابل لي شوف بيبرون بيان سور اللي يحمونا بيان سور البيبرون تاعنا بدرجه الحراره مناسبه. نذكر بان ان لا تمبيراتور ايديال درجه الحراره المناسبه تاع البيبرون هي 37 درجه. كاين وسائل اخرى اللي تنجم تحرق لنا لو بيبي وتكون كاينه في المنزل بيان سور سكون ابل لي سوليد شو الحاجات الحاميه كيما لو فير روباسي ما الحديد بيان سور الحديد اي بيان سور لي بلاك دو كويسون الكتريك كي تيشوهم لونفون ينجم ينحرق ديريكتومون. بلا ما نسو اوسي لا بورت بيان سور تاع الكويزينيير كي توشيها بيديه ينجم ينحرق سيرتو لا كانت لا بورت فيتري. Alors, وسائل الوقايه maintenant bien sûr هادو لي زاباراي راهم يجوا avec des barrières bien sûr في لا كويزينيير ولا في لا بلاك دو كويسون جوستومون ماشي غير للصغار ميم الكبار باش نحفظوا رواحنا من هادو لي درام. حاجه واحده اخرى تنجم تحرق لو بيبي هي واللي نشوفوها بزاف في العيد الكبير باغ اكزومبل هي المجمر ولا الريشو. بيان سور كي نديروا الباربيكيو ننسوا رواحنا سيرتو لا ما عسيناش لونفون ينجم ينحرق. ما ننسوش باللي خاطرش كي نديروا الكول ولا نديروا ليسانس ينجم يزيد في النار وتكون سهله باش تحرق لونفون. كاين دي بريلور واحد اخرين نشوفوها في مناسبه اخرى ماشي العيد الكبير مي في مناسبه تاع سيدنا باغ اكزومبل هما المحرقات بيان سور لي بريلور باغ دي فلام. هادو نشوفوها بزاف على الاطفال الجزائريين واللي قلنا نمنعوا بيان سور ولا نعسوا الاطفال تاعنا باش ما ينحرقوش بهذه المحرقات سيرتو لما كانوش بيان سور فيهم لي ميزور دو سيكوريتي.
كاين وسيله واحده اخرى اللي تنجم تحرق لونفون اللي ماشي فريكونت بزاف هي الالكتروكوسيون الاحتراق بالالكتريسيتي هضرنا عليها في بيان سور حصه التكهرب دونك ما ننسوش باش نديروا لي كاش بريز في لي بريز تاعنا والخيطان اللي يكونوا دينودي ويكونوا باينين لا من بعدهم على لاكسي ولا نغطوهم. في الاخير ما ننسوش بلي كاين انواع اخرى من لي برونور كيما لي برودوي شيميك اللي نجمو ينحرقوا ديريكتومون في الدين تاع الاطفال اللي قلنا نبعدوهم على لاكسي تاع الطفل. ماتنون صرات طفرت كيما نقولوا كاس كيل فو فير شنو اللي قلنا نديرو اون اورجونس قبل ما نديرو اي حاجه اللي قلنا نسيو باش نعرفوا درجات الخطوره ننبهوا باللي ديجا في لا لوكاليزاسيون وين نحرق نجم تكون خطيره كاين دي سياج يكونوا غراف اذا كان الحرق في الوجه او في لو فيزاج هذا خطير ويفو كونسلتي رابيدمون علاش باسكو في الوجه ينجم يصرى ان ندم ينتفخ ويبلع بيان سور على لي كوندوي بيان سور لي فوا ايريان ريسبيراتوار وينجم لونفون ما يقدش يريسبيري دونك اللي يقلاه اون هوسبيتاليزاسيون لي برولور فاني كاين الحروق تاع اليدين اللي هي حاجه فريكونت اللي نشوفوها بزاف تنجم تخلي دي سيكل بيان سور واليد نستعملوها واللي نجم يولي ان هانديكاب بور لونفون دونك يفو كونسلتي رابيدمون. بيان سور ما كانش غير البلاصه مي اوسي المساحه اللي توشت بالحروق كل ما تكون المساحه كبيره كل ما يكون الخطر كبير ويسحق لوسبيتاليزاسيون سورتو الى ديباسات 25% من مساحه الجسم. حاجه اخرى هي عمق الحرق لا بروفوندور تاعه بيان سور باش نعرفوا لا غرافيتي تاع البرولور نشوفوا لي طوندو اللي تعرفوا بلي هذا الجلد فيه 3 كوش فيه ليبيديرم فيه لو ديرم وفيه ليبوديرم دونك كل ما تكون اعمق كل ما يكون الخطر كبير. Le premier degré, الحرق من premier degré الدرجة الأولى هي c'est des brûlures superficielles, c'est-à-dire غير ملفوق bien sûr sur l'épiderme إنه نشوفوا غير الإحمرار فقط على الجلد. La guérison بالخف غادي يبرى لونفون ما تقلقوش من هذا الشيء une semaine بلا ما تخلي أي سيكاتريس. باغ كونت الحروق من الدرجة الثانية نشوفوها بزاف من تكون الحمى اللي توش الجلد يفوت 60 درجة. بيان سور هنا شا غادي يصرى ان ديكولمون تاع لابو ويتلايموا يصراو هنا دي كلوك اللي يتعمروا بالماء وهذو لي زون يولوا تري دولوغوز ينظر منهم بزاف لونفون. بيان سور اذا كانوا كوريكتومون تريتي لا تريتيناهم بصفه مليحه بيان سور لونفون غادي يبرى من هذا الشيء في مده سيمانتين حتى 6 سيمانات بارفوا يبقى من بتيت سيكاتريس دو ريان دي تو. اخطر حاله هي لا برولور تاع الثروازيام دوغري هذه اللي تلقى لها une hospitalisation parce que c'est d'une brûlure qui est profonde نشوفوها من يتعرض الجلد لدرجة الحرارة أكثر من 65 درجة. في هذه الحالة بيان سور كاع الأنسجة تكون متوشية اي كومبري ماشي غير الجلد ميم اللي كاين من التحت لي طوندون لي موسكل خطراش حتى العظم لابو غادي تتبدل غادي تولي سيش بيان سور تولي ناشفة تولي كيما الكرتون اي بيان سور اللون تاعها يتبدل بيان سور الفا نوارسيغ بدا تولي كحلة. Donc, bien sûr, c'est une urgence médicale ou une hospitalisation pour des soins intensifs. كيفاش نتعاملوا مع الحروق؟ إذا كما عرفنا كما قلنا donc brûlure de première ou la deuxième degré, c'est-à-dire تكون غير superficielle. هنا كاين واحد لا ريغل سموها لا ريغل دي 15. Qu'est-ce que ça veut dire 15 الماء درجة الحرارة تاعها 15 درجة 15 سنتيمتر ا ديستونس من الحرق ندير يدي تحت بيان سور السبالة تاع الماء وهذا لمدة 15 دقيقة 15. Donc, c'est facile à retenir. Par contre, il a la brûlure de 3e degré. C'est une brûlure grave. Il faut prévenir, bien sûr, alerter les secours, par exemple. Les vêtements autour. Sauf il y a un tissu synthétique ou déjà la ce n'est pas la peine de la brûlure, une serviette ou un tissu propre. Un drap ou même un oreiller ou la مشوارات تكون كبيره نديروها في الماء بارد و bien sûr envelopper بها bien sûr باش نحموا هذا bien sûr la brûlure et bien sûr اللي قلنا transporter l'enfant rapidement في les urgences chirurgicales. alors حاجه مهمه بالنسبه ليا attention بزاف صوالح ما ليغش ندارو في les brûlures. alors نشوفوا بلي الناس خطراش دير دي برودوي كيما لي غلاسون باغ اكزومبل باش تبرد كيما الكول هادو ما ليغش يندارو. Le pire, c'est les corps gras. شنو هما هذو les corps gras? Bien sûr, كيما الدهن, كيما الزيت, bien sûr la pomme de terre, bien sûr البطاطا, bien sûr شفنا même le blanc d'œuf كان يديروا بياض البيض, كان يديروا الياغورت, كان يديروا الدونتيفريس. Donc c'est devenu presque un cours de cuisine, bien sûr pour traiter هذو bien sûr la brûlure. هذا الشيء ما ليقش ندار parce qu'il jamais aggravé la brûlure. حاجة أخرى ما ليقش نابليكوها هي اليوزيناكوز.
الدواء الاحمر. باسكو كو ديروا الدواء الاحمر وتروحوا عند الطبيب من بعد ما نجمش يعرف عمق بيان سور عمق لا بريلور، ما ينجمش يعرف لا غرافيتي تاع الجرح. بيان سور الا شفتوا بلي كاين دي كلوك هذوك بيان سور دوك لي فليكتين اللي معمرين بالماء ماليش نتقبوهم باش نخرجوا الماء، باسكو هذوك يحموا بيان سور سي اون سيباراسيون بين لير وما يخلوش لي بكتيري يدخلوا للجرح. سؤال اخر، العسل هل هو مفيد بيان سور للا بريلور؟ الجواب هو نعم. بيان سور سا بو ابيرات بارادوكسال، بيان سور هذا الميل او العسل هو سي اون سبستانس اللي فيها دو سكر سكري دونك تنجم تفافوريزي لانفيكسيون، ولكن لافونتاج تاعها انه بيان سور تحسن في لا سيكاتريزاسيون تاع لا بو، مي ا كونديسيون كو لا بو هذه تاعنا لا بو برولي تكون بروبر، تكون نقيه وتكون بيان نيتوي. في الاخير نعرفوا لا بو اذا توشت باش تعاود تنصنع دون فاسون نورمال سي تري ديفيسيل. نعرفوا باللي هذه لا برولور تنجم تكون غراف، اللي تنجم تخلينا نونديكاب، تنجم تخلينا سيكل، اللي يكون اثر سلبي كبير على الطفل. دونك احسن وسيله باش نتريتو هذو لي برولور سي دو لي بريفنير، الوقايه خير من العلاج. نذكروا باللي هي من الحوادث المنزليه تصرى كثير في بيان سور عند الطفل، دونك ناخذوا حذرنا. إلى هنا نأتي إلى نهاية الحلقة اليوم، نتلاقوا في حصة قادمة إن شاء الله، مع السلامة.